وش في الحياة فنونها يدوا يا لابتي تفاخروا في كل دار أعيادنا في كل يوم وليلة تعيدونها. لا يحسبون الفعل والأمجاد شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في الحياة فنونها. أفعالنا في كل قوم أمجادنا في كل دار، كل الدواهي من بداية دورنا يعرفونها. اليا هدفنا بالبداية كل ما زحنا الستر، عين نداوي نونها وعين نجرح نونها ما ينده المعونها. لشربكة عوج الدعاوي واستخار الاستخار، نملأ عيون الناس بالهقوات قبل بطونها. نجد العدية دونها طول الكبارية قصار، مرخينها متى القبايل كلها من دونها. الأثار عجج الرمك والملح والبارود ثار، مضيقين صدورها وموسعين طعونها. ولعيون حسكة الوبر لعيون زامية الفقر، من قوسها من حد صنقرها ليا عرنونها. في شفها نرد الكوارث عمد واللي صار كم سربة خلتها معتبى عشا مسنونها. في الجاهلية محتمين البلبل افعال الدمار، واليوم نحماها بشكة طغى مليونها. مجاري الموروث مما شوه وجهك بجار، ناس يخبصون المعاني خبصا ويعجنونها. مغيرين الفاطر الشذا مكان ام الحوار، وشلون نقول عقب هذه يا عوام يقنونها. من مدعين الموهبة مهوب والله في عمار، لا هدى من يدين العابث كان الله عن العالم رفع قانونها. تعايدوا يا لابتي تفاخروا في كل دار أعيادنا في كل يوم وليلة تعيدونها. لا يحسبون الفعل والأمجاد شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في الحياة فنونها. أفعالنا في كل قوم أمجادنا في كل دار، كل الدواهي من بداية دورنا يعرفونها. اليا هدفنا بالبداية كل ما زحنا الستر، عايدوا يا لابتي تفاخروا في كل دار أعيادنا في كل يوم وليلة تعيدونها. لا يحسبون الفعل والأمجاد شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في الحياة فنونها. عايدوا يا لابتي تفاخروا في كل دار أعيادنا في كل يوم وليلة تعيدونها. لا يحسبون الفعل والأمجاد شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في الحياة فنونها. أفعالنا في كل قوم أمجادنا في كل دار، كل الدواهي من بداية دورنا يعرفونها. اليا هدفنا بالبداية كل ما زحنا الستر، عين نداوي نونها وعين نجرح نونها ما ينده المعونها. لشربكة عوج الدعاوي واستخار الاستخار، نملأ عيون الناس بالهقوات قبل بطونها. نجد العدية دونها طول الكبارية قصار، مرخينها متى القبايل كلها من دونها. الأثار عجج الرمك والملح والبارود ثار، مضيقين صدورها وموسعين طعونها. ولعيون حسكة الوبر لعيون زامية الفقر، من قوسها من حد صنقرها ليا عرنونها. في شفها نرد الكوارث عمد واللي صار كم سربة خلتها معتبى عشا مسنونها. في الجاهلية محتمين البلبل افعال الدمار، واليوم نحماها بشكة طغى مليونها. مجاري الموروث مما شوه وجهك بجار، ناس يخبصون المعاني خبصا ويعجنونها. مغيرين الفاطر الشذا مكان ام الحوار، وشلون نقول عقب هذه يا عوام يقنونها. من مدعين الموهبة مهوب والله في عمار، لا هدى من يدين العابث كان الله عن العالم رفع قانونها. تعايدوا يا لابتي تفاخروا في كل دار أعيادنا في كل يوم وليلة تعيدونها. لا يحسبون الفعل والأمجاد شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في الحياة فنونها. أفعالنا. المراكز، شيوخ القبائل، الوجهاء، أعيان المنطقة، أهلا ومرحبا وسهلا بكم في ليلة بهية نأتي وإياكم مشاركين لأهالي الإحبابية الذين يقيمون احتفالهم السنوي بمناسبة عيد الفطر المبارك لهذا العام. وعلى مدى أعوام ماضية استمرت هذه الاحتفالية بتكاتفهم جميعا، وبمهندس هذه الاحتفالية ابنهم البار الشيخ مسعد ابن نابي، فلهم الشكر والتقدير والعرفان على جهودهم الجبارة ووقفاتهم المشرفة من خلال جمع المعارف والضيوف الكرام وأبناء القبيلة في ديدنهم المستمر منذ أعوام مديدة. ونسأل الله العلي القدير أن تستمر هذه المناسبات السعيدة لدينا ولديكم في ظل هذه القيادة الرشيدة، قيادة خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين، الذين نرفع لهم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. وأهالي الإحبابية كافة، أرحب بكم بصدر مليء بترحيب ود لو انهمر ليسقي خير طريق جاء بكم. أهلا بكم ومرحبا في محفل أهالي الإحبابية. كلمة راعي الحفل الشيخ مسعد بن سمار الكرشمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حيا الله الجميع، يا هلا والله وغلا بالجميع، الله يحييكم. سعادة الشيخ نايف بن متعب بن محيا رئيس مركز ساجر، حيا الله شيوخ القبائل جميعا، الله يحييكم. نجتمع هذا المساء في احتفالية قبيلة الكراشمة بمناسبة العيد السعيد، وهذه المناسبة اجتمع فيها الجميع، وتدركون هذا الاجتماع بما فيه من بر، وفيه من صلة قرابة، وفيه من صديق لم نراه من فترة طويلة، وهذا الاجتماع جمعنا بهم اليوم جميعا، فحيا الله الجميع. نحن نعيش في هذا المجتمع كقبيلة واحدة، وهذا كله بفضل ما نعيشه من أمن وما نعيشه من استقرار بقيادة مولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز. فحيا الله الجميع. تدركون أن هذا الأمن له أهميته، والدولة ولله الحمد قامت بتنظيم جميع شؤون الحياة، ومن أكبر ما قامت به دولتنا شرف الله بها أنها قامت على تنظيم عمرة هذا العام الذي توافد الملايين على هذه المدينة مكة المكرمة. والحرمين الشريفين، فأديرت هذه الملايين بطريقة محترفة بتوفيق الله ثم بالخطط التي نظمتها هذه الدولة واحكمتها، حتى أن أصبح جميع المعتمرين وفقهم الله بأن دخلوا بأمن وخرجوا بأمن، وقاموا بواجباتهم كان من عدد جبار وكثافة عالية، وإن هذه لن تدار بالسهولة، لن تدار إلا بالحكمة وبعد النظر والتخطيط السليم. فشكرا لقيادتنا، وشكرا لمولاي خادم الحرمين الشريفين، وشكرا لولي عهده الأمير محمد بن سلمان. يطيب لي أن أشكر الجميع وأشكر جميع من حضر من مسافات بعيدة ومن قريب. إن هذا هو يدل على أننا بيننا مودة وبيننا محبة، ونحن نحب الجميع والجميع يحبنا. وحياهم الله، الله يحييهم. ولا يفوتني ألا أن أشكر القائمين على هذا الحفل وما قاموا به من حسن التنظيم. فحياكم الله جميعا، والله يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإعظام ذي الجلال والجمال والكمال جل جلاله. في صحيح البخاري أتى حبر من أحبار اليهود إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا محمد، إنا نجد في التوراة أن الله يوم القيامة يضع على السماوات على إصبع، والأراضين على إصبع، والجبال والشجر على إصبع، والماء والثرى على إصبع، وسائر المخلوقات على إصبع، ويهزهن ويقول: أنا الملك أنا الملك. فلنا مصافحات عديدة هذه الليلة معهم، أولاها ستكون قصيدة ترحيبية بكم واصفة لهذه الاحتفالية، والشاعر سعود الكرشمي فليتفضل. رايات التهاني والتبريكات بمناسبة عيد الفطر المبارك إلى مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وإلى سمو ولي عهده وإلى الشعب السعودي. كل عام وأنتم بخير ومرحبا بالجميع. هاجسي كل ما لاحت بروق الغمام، خيل وقام براقه يسوق رعده، دون حد النظر ما حاله مثل العسام، غير خير يسابق غشنته ببرده، ودي البس اجزال قصيده الوسام، دام للشعر روح وللحروف اجنده. ودي البس اجزال قصيده الوسام، دام للشعر روح وللحروف اجنده، كرشمي ما عرف الذل ولا انهزام، كل مجد تصافح مفرداتي يده، افطري القريحه بعد شهر الصيام، كل طيب لقي ربعه يجيب اجهده، في محل يجملنا حضور ومقام، ما يغيب قصيد ولا يغيب سعده. في محل يجملنا حضور ومقام، ما يغيب القصيد ولا يغيب سعده، الوعد والكرامة في محل الكرام، عدوة الجمايل تفني الأرصدة، قرنة الروقة اللي للشدايد حزام، كل طيب ترى نفزعته وسنده، ثاني أيام عيد الفطر من كل عام عيدنا في الحبابية على موعده. بالغد جديده أتيمم استواه واعتداله، أتيمم جيده وأعرف جيده، ومن تحت برقي مالي وماله، ما يروح من أجل ما يستعيده، ومعطيات الشاعر يكي حلاله، فكرة الشاعر علىها رقم قيده، وقيد غيره ما عطاه لها وكاله، يا أهل الفطر معلن يوم عيده، ملتقى كراش مع عيد الحاله، مرحبا باللي يحب الوقت الوعيده، يوم ثاني أيام الشهر ثالث لياله، مرحبا من نظرة العقل البعيدة، نظرة تحكي العروبة والأصالة، مرحبا ما تنسى الطيب تجيده، أولى الواجب ولا الواجب ولا الواجب إكماله، مرحبا في كل بيت من القصيدة، المقالة اللي يشرفني مقالة، يا رصيد حسام من غلق رصيده، الحساب اللي على بالك وباله، مسعد السمار والسمار سيده، مسعد السمار والسمار واله، رافع قدرك مساعدك الحميدة. ما على راسك تشوف الا عقاله. يا ولد ولد حباب ويا حفيده، يا ولد ثايب شعيد يا عياله، يا عبيد اخوه يا ولد عبيده، يا بني عمه هنا نص رسالة من تقال عيد وايام السعيدة، للتعارف والمكارم والشكاره تدعمه وتقيمها للريا الشديدة، الرجال اللي لها قاله وطاله في مكان قام ايام سنين عديدة، والحبابيه عمود البيت وانا السلام عليكم. للحبابيه مع العيد موعد كل عام، حطت في ثانية العيد بين ضلوعها. للحبابيه مع العيد موعد كل عام، حطت في ثانية العيد بين ضلوعها. احتست من كل ما يعتبر ذروة سنام، المجملها اللي رحبت بربوعها. كان ما في نجد ساطع يثير الاهتمام، يوم ولع زندها ناعسات شموعها. الشموع المستنيرة مبددت الظلام، تجعل من الحفل لوحة فريد نوعها. المكان يشع فضة تلالة بانتظام، والدلالة تقم عيار الذهب مصنوعها. والعقود الماس تشعاه روح الانسجام، كان لا زردي تمده بكل فروعها. دكة الصفر الغوالي مطيرة المنام، قدمها مبهور شعل يهدي روعها. أدعى القنات يصب صب السواني للحيام، ولو يصب براحة الكف رب صدوعها. تستدير المدخنة جامر يحرق عود خام، ما تخليها توقف ايدين فزوعها. كانها تطاف في ساحة البيت الحرام، تنحلت قدام طيب يطول ركوعها. دكة الصفر الغوالي مطيرة عيدك ما هو مثل العياد يا مرابي نجد، عيدك ما هو مثل العياد، تستعيد الذاكرة فيك قوم راحلين نزحوا عنك الأكابر بساعات الطراد، وشيدوك بقوة صمرة وعزم مايلين، شيخوك وذا عصيتك وملكاك اشداد، وفوق هام السحب همتي بفعل الطيبين، من يلومك لو تباهين ما بين العباد، ونار ربعك ما ترمد على مر السنين، فيك ضلعان النواميس وصقور الهداد، والجبال اللي تخلي جبل غيرك طحين، فارسك لا من تعلى على ظهر الجواد، يملي بطون الأراضي قبور الميتين، وشيخك اللي ما يصدر سوى الراي السداد، حكمة وهيبة وقوله على فعله يبين، وشاعرك وقت الأكاوين وايام الهجات، واقع شعره بالحقايق ذخيرة مارتين، ويوم عم الامن هالحين فرجاء البلاد، ويوم عم الخير هالحين فرجاء البلاد، واستتب الامن والناس صاروا منعمين، شاعرك بالحال لا هب ذعذاع البراد، يقدر برسم ابتسامة على الوجه الحزين. كان فيها الحفل الأضخم بعالى الصوت ناس راكب سمارات الأول وحنا خابرين، ويستحق اللي فعله يا لا ترسم لمن حديش عاد ما توفيكم قصيدة، ودمتم صارمين وصارمين. في ظلال الصحراء الشاسعة، حيث تتراقص الغيوم مع نسمات الهواء العليل، تتجه الأنظار عالميا نحو الملتقى الأسطوري الذي يجسد تقاليدا عريقة تعبر عن الفخر والعزة. وكالعادة ومثل كل عام يحضر حامد بن سمار في جائزة الملك عبد العزيز لمزاين الإبل، خاصة في لون الشعل، بقلوب تخفق بالأمل والثقة. تتهيأ سمارات تلك الإبل العريقة لسطر فصل جديد من التاريخ، حيث أعلن حامد بن سمار الشخصية سلام. وبينما تتجه السمارات نحو الساحة محاطة بجمهور يغمره الشغف وهتافات تخترق صمت الصحراء، يتبدى مشهد يخطف الأنفاس. في تلك اللحظات لا يوجد صوت يعلو فوق صوت المنافسة، مع تجهز سمارات بأفضل ما لديها من فرديات ومجموعات الإبل تتسم بجودة الإنتاج ومعايير الجمال. لو تمدح الناس من قبلي وقدامي ما كان بيني وبينه هرج وميانه، هلا اليوم انطرت لي بعض الاسامي، والشعر حنا ملايكته وعنوانه قسامي وبندر بن سرور قسامي. صح الله لساني وصح الله لسانه، امشي على منهجه واقف على عظامي، والمدح دوب استوت للمدح بيبانه، في مدح مسعد عسى الله يسعد ايامي، تجي يدك فاضيه وتروح مليانه، وشلون بضمى مسعد يروي الضامي، من جاء لقى من نامي علشان يسعد عينه ويا عين البخل نامي، من جاء لقى من نامي علشانه يسعد عينه ويا عين البخل نامي، وللطيب قصر اللي فكيت بيبانه، تلقى سعد في وجه مسعد ولد نامي، اسمه بن نامي وبن سمار رنانه، ما حد جهل باسم اخوك وباسمك السامي، انتم هل المال ما تقول عدوانه، في لازمه ولا شيء ما هو الزامي، لو صار في النعم يسجن وص من قبوله، كل ليله تبهر اللي يحسب ان قد جهدها، عزها الله بالحرمين وبعث فيها رسوله، من فقد روح الطمانينه وجا فيها وجدها، في شبيه اللي خطب فيها على غالب دلوله، علقت حلم الحياه وسلمت الامر لولدها، كل شيء كان في راسه ويطمح في وصوله، حقق عراب رؤيتها وسيدها وسدها، كلنا ندري عن اهدافه وندري عن ميوله، راس كله رؤية كلنا يسولف عن وعدها، من تقدم فكره اللي ماخذ في يوم جوله، ما رسم له خطة ما هو بداري وش بعدها، ارتكال الاقتصاد وعدل اوضاع السيوله، مستحيل ان وضعها ينهار ومحمد سندها، البحر يقدر يخوضه والجبل يقدر يطوله، والدليل انه يصبحها بفكره ويهجدها، البحر الاحمر قدر يستثمره مشروع دوله، مثل بوابه طويق اللي طرت لها واعتمدها، ما هي بصدفه لو عيون الحسود تدور حوله، مستحيل انه تبون الحاجه اللي ما قصدها، نظرته نظرة طموح ووقفته وقفة بطوله، وعد احلامه على القمه وصافحته بيدها. قبل بونها نجد العديه دونها طول الكباريه، قصر مرخينها متى القبايل كلها من دونها، الاثار عجج الرمك والملح والبارود، ثار الضيقين صدورها ومسعين طعونها، ولعيون حسكة الوبر لعيون زاميت الفقر، من قوسها من حد صنقرها ليا عرنونها، في شفها نبت الكوارث عمد واللي صار كم سلمة خلتها معتبى عشا مسنونها، في الجاهلية محتمين البلبل افعال الدمار، واليوم نحماها بشكة طغى مليونها، مجاري الموروث مما شوه وجهك بجرمس يخبص. ترحيبة دايم تجدد، كل ثاني عيد تاتي في وعدها، الوعد معروف والموقع محدد، هالسنة ولا السنين اللي بعدها، بارك الله فيك يا الشبل المردد، حدد أوقات العزيمة واعتمدها، وانا من وفاه لا تردد، سناها والسابقة تطلع بيدها، اجتمعنا في صلة رحم وتودد، بالنشا ماشي بها ولا ولدها. أكرم العاني وفي الضيف تشدد، نبني الأمجاد ونشيد عمدها. مرحبا ترحيب لو انه يبدد، ما ترك بالارض وجهه ما قصدها. في حضور شيوخ طلحه وشعدد، يكتب التاريخ عنها ما جحدها. النمو اللي من العليا تهدد، كل واحد سطوته تكفي وحدها. نايف وناصر عيال اللي تشدد، المعالي لين بالحكمة صعدها. متعب الله يرحمه سيف يحدد، قدم صعبة الأمور ومجتلدها. مرحبا ترحيبة دايم تجدد، كل ثاني عيد تأتي في وعدها. سنها مسعد عسى عمره يمدد، إن يرد له عدود ما وردها. سنها مسعد عسى عمره يمدد، إن يرد له عدود ما وردها. سلامتك. ابو مشاري حياك الله. الله يحييه ويعافيه. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير ومن العايدين الفايزين طال عمرك، والساعة المباركة والجمعة المبروك طال عمرك، وعيد سعيد للجميع طال عمرك. وعمرك ما يقصر، احنا وياك في معايدة قبيلة الكراشمة في الحبابية. الله يبارك فيك. أكيد هذه معايدة الكراشمة ومعايدة الجميع، وكلنا اليوم الله يبيض وجهك يا ابو مشاري على مواقفك الطيبة اللي ما هي بغريبة عليك طال عمرك. الله يبارك فيك، هذا واجب علينا، واجب وطننا علينا، واجب قيادتنا علينا، واجب طال عمرك ما يحتاج حنا بدون استثناء أي شيء في خدمة للوطن وللقيادة وللقبيلة، حنا أول من يبادر في ذلك. شكرا جزيلا أبو مشاري، الله يعطيك العافية. حياك الله. يا هلا. كل عام وانتم بخير طال عمرك. بخير وصحة وسلام، الله يعيد علينا وعليك وعلى الأمة الإسلامية وعلى ولاة أمورنا، خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان، ولي عهده الأمير محمد بن سلمان، رئيس مجلس الوزراء. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيدها علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين بالأمن والأمان إن شاء الله. اللهم امين. ابو سعود، احنا وياك اليوم في معايده وحفل في الهجره، هجره الحبابيه. الله يبيض وجه ابو ناصر، وانت تستاهل على النواميس اللي قدمتها سواء في مهرجان الملك عبد العزيز او خارج مهرجان الملك عبد العزيز. كلمتك بهذه المناسبه. اولا طال عمرك اشكر اهالي الحبابيه خوالي الله يجزاهم خير على هذا الحفل والاجتماع الطيب للقبيله اللي هو طال عمرك متعودين عليه كل عام ولله الحمد. واشكرهم طال عمرك على التكريم هذا المساء، ويعني ما اقدر اقول اكثر من شكرا لهم طال عمرك، الله يجزاهم خير ويوفقهم ان شاء الله. امين. ابو سعود، سمرات وش علومها؟ سمرات طيبات ان شاء الله، وسمرات جاهزه لاي طال عمرك معركه باذن الله. السمرات جاهزه سواء في السعوديه وخارج السعوديه ابو سعود، سواء طال عمرك في الداخل او في الخارج، فهي طال عمرك جاهزه لحسم اي شوط باذن الله. الله يطول عمرك. آمين. الله يجزاك خير. طال عمرك. حياك الله يا اخوي فالح النفيع، اشكرك على هذه المقابله في حفل بني عمنا الكراشمه في الحبابيه، كما لا يفوتنا اشكر الاخ سلطان الحنتوشي القائم على هذا السنار، واشكر كما يصل اني اشكر الكراشمه على العاده السنويه، الله يجمعهم على الطاعه. شكرا جزيلا لك طال عمرك. حياك الله طال عمرك، كل عام وانت بخير. كل عام بخير ان شاء الله. اليوم احنا وياك في معايدة قبيلة الكراشمة، كلمتك بهذه المناسبة. حقيقة في هذه المناسبة الكراشمة عامة ذي مسعد ناصر. هذا الحقيقة إن شاء الله ونتشرف أن نحضر في حفلتهم، وقابلنا الشيء الحقيقة يساعد على الاجتماع، على التقارب والألفة. وأنا أشكرك يا أستاذ عتيبة على هذا اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله طال عمرك وكل عام وانت بخير. الله يبقيك. احنا وياك اليوم في معايدة هجرة الحبابية. نعم. الله يوفقنا وياهم، وقامهم طيب وقبولهم طيب، وله بغريب عليهم، الله يحفظهم ويطول عمرهم. تستاهلون. وحفل زين واجتماع، نتواجه احنا والربع والمعارف وشيوخ القبائل، والله يوفقنا وياهم. عمل طيب، مشكورين عليه ومشكورين عليه على السناب الهيلة ومجلة الهيلة، ومشكورين. واشكر الاخ سلطان الحنتوشي وسناب عتيبة، والله يوفقنا وياكم والتوفيق المبارك. طول عمرك. مناسبة عيد الفطر المبارك، أهني خادم الحرمين الشريفين وولي العهد والحكومة الرشيدة وجميع المسلمين والعالم العربي. ولا يسعني في هذه الليلة أن أرحب بالضيوف من شيوخ وأمراء ومسؤولين ومشايخ وأعيان وأصحاب وأبناء عمومة بمناسبة عيد هجرة أهالي الحبابية وقبيلة الكراشمة على شرف الشيخ نافع بن متعب بن محيا. وشكرا على الحاضرين جميعا. أن أشكر صحيفة عتيبة والقائمين عليها، على رأسهم الأستاذ سلطان العتيبي، وشكرا. شيء مستعار، مناهج أجيال تدرس في.